يا الله شو هالعيد الممل. يعني معقول تيتا ما تكون جايبت لي هدية يعني؟ والله هالعيد كتير ممل. الجرس عم يرن، مين يا ترى؟ اطلع نقوم نشوف مين بده يكون عم يجينا هلا. مين دق الباب؟ يا الله مين؟ يا سلام، اكيد هدية العيد. هي اجتني هدية العيد. والله العيد شكله حلو. بدنا نشوف الهدية، هي في رسالة أول. حفيدي العزيز، حبيت احط لك هالهدية عشان تقضي أحلى عيد بحياتك. إيه يا تيتا، شكرا على هالمفاجأة الحلوة. والله تيتا تذكرتني وبعثت لي هدية. لك شو هاد؟ شو الهدية؟ أدوات تنظيف، ملمع ومعطر للملابس. لك شو بعثت لي تيتا؟ شكلها بدها يعني عزل البيت تيتا والله. شو يا تيتا، عجبتك هدية العيد؟ يلا قوم، بدي اشوف البيت عم يلمع. يعني هي هدية يا تيتا؟ يعني بكفي عيديتك كانت ما حلوة، وحتى هدية العيد مو حلوة. من أول يوم بدك يعني نظف واغسل البيت، وحرام عليكي. وين الايباد اللي وعدتيني فيه؟ قوم بدي اشوف البيت خلال 10 دقايق عم يلمع، جايين ضيوف ما بدنا نخجل قدامهم. حاضر يا تيتي، امرك. أول يوم عيد وأنا عم نظف، والله عيد حلو مبين. آخ منك يا تيتي، والله من أول يوم عيد وأنا عم نظف، والله كتير تعبت يا guys. الحيطان والأرض والسبورة، كل شي وسخ بالبيت. آخ شو تعبت، آخ شو تعبت والله، فرطت. رح أقضي العيد كله معضل. آخ. أنا أصلا جبت له هدية الايباد اللي قلت لي السنة بده إياها، بس خليه يتعلم يساعد ستة بالعيد. مقلب، أنا جبت لك ايبادك اللي عم تحلم فيه. عن جد تيتي؟ ايه عن جد، إن شاء الله كل عام وأنت بخير. والله ماني مصدق، هات لشوف. لك ايه والله، الله يخلي لنا اياكي يا تيتي. شكرا كثير يا تيتي، كل عام وانت بخير. ايه هذا هو الايباد اللي بدي اياه، عن جد شكرا يا تيتي. يا الله والله حلو كثير هذا. يا سلام يا الله شو حلو، عن جد كل عام وانت بخير يا تيتي، شكرا كثير.